المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا، جبنا لكم la recette ديال salade riche كيف وعدناكم ديما. كما سولتونا في les commentaires، حنا عطيناكم الطريقة ديالها وال dosage ديالها و les accompagnements اللي غنديرو فيها. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، غتشاهدوا معنا من الاول طرف الشكل النهائي ديالها و les designs ديالها وال dessert ديالها. مرحبا بكم المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا. كتشاهدوا هنايا l'aubergine، poivron، tomates cerises، les tomates، carottes، brocoli، pommes de terre، les choux، tranches، avocat. خليكم معنا اوطون من الاخر، خليكم معنا من تشوفوا الشكل النهائي ديالها. مرحبا بكم، شكرا. كما كتشاهدوا الشكل النهائي ديال salade ديالنا، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ومرحبا بكم كما وعدنا ديما جديد مع الشيف حمادة. الشكل النهائي ديال la salade ديالنا présentation كتشاهدوا، زدنا عليها ال tranches وزدنا عليها الجبلي، كتشاهدوا œuf. هادو ما كانوش présentاو مع les اللي حطينا، حنا عطينا لكم دابا باش تشاهدوهم. الشكل النهائي زدنا poulet tranches وزدنا avocat tout un petit design ديال ال pain ديالنا مع الجبلي. كي كتشاهدوا الشكل النهائي ديال la salade، المتابعين ديالنا قولوا لنا الراي ديالكم، شكرا.